ليش صاير ما تقعد ويانا مثل قبل؟ ترى احنا قعدتنا حلوة. نعايرك لانه ما صرت دكتور، كان هسه اخوك صيدلاني واختك محلله وانا فاتح لكم عمارة. هذا الحديث اللي دائما نعايرك بيه. ترى احنا نستذكر اللحظات الجميلة احنا كعائله. هاي ليش هالشكل؟ هاي ليش هالشكل؟ هسه هذا اذا انكسر، هذا اذا انكسر من يصلحه بعد؟ الحبيبي، لا لا، انا وياك. هذا الميز مال التلفزيون steel، يصير يعني طابقين، جامه بجامه، كل سنة تنثلم الجامه وكل سنة يطفر الچرخ وعالجه بمعاكسايه وامك ما تقبل الذبه. يعني فقول لي حبيبي، شنو الموضوع صاير؟ هاي ليش هذا المي هذا كله؟ تعالوا مسحوه، تعالوا مسحوه. هسه هذا ذا يقفع الكاش براس من براسي غير. تعرف انا مخلف مكاسير، يعني ولدي جايبهم يلق، لا ايد ولا رجل، ما يتحركون، ما عندها ايد تجي تلزم ماسعه وتدفع المي، لا، بس عندها ايد تخط بوجهها من 4 ل6 الصبح. انت بقيت 6 سنين، عمرك 13 سنه، تمردت علينا، تمردت على واقعك، ضربت نفسك تافت مثبت. مبدئيا هيك ماكو اي خطا بيه وبامك، الاخطاء كلها بيك، واذا انت تقول صوج بيه او بامك معناها انت عار وعاق.